السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. اليوم راح نقول لكم كيفاش تعرف المقنين تاعك l'âge تاعو à peu près. هكذا ساهل تخرجوا. bon، اذا كان مخسر بزاف الريش تاعو c'est pas c'est difficile باش تعرف، بصح اذا كان زعما نقولوا زايد في الكاجا ولا كبر في الكاجا وشغل الريش تاعو كاع complet، تفيق له ساهل. هي تفيق له في الريش. هنا تفيق له هذا بلي تاع العام. كيفاش تفيق له؟ او كاين بزاف ريش ما بدلوش هنايا، هاليك بزاف ريش. شوفوا هاد الريش اللي راهو هنا كاع هدايا تاعو كي كان فرخ. تشوفوا la couleur هنا تاني، راك تشوفوا هنا تاني، هنا تشوفوه شغل clair، راك تشوفوا هنا حامق هنا clair. تعرفوا بلي هذا الريش تاعو تاع فرخ مازال ما بدلوش، تلقى فيه بزاف. هذا تاع العام، هذه ولا نقول لك هذه femelle تاع العام هكذا. وتلقى شغل تاني في تشوفوا تاع العام، تشوف الروش تاعو كذا، تلقى عنده نقطات بيوضه هنايا في الروش تاعو، تلقى عنده نقطات بيوضه هنا، تعرف بلي تاع العام. وتشوفوا كيف كيف في الجناح هذا كيف كيف، راك تشوفوا هادو بدلهم وهادو ما بدلهمش، تعرفوا بلي تاع العام. والزاكا كيف كيف تلقاوها شغل مكسره. هاي شوف هاي باين بلي هادي ما بدلهاش، هادي تاعو ملي كان فرخ. La majorité تاعهم هنا تاعو ملي كان فرخ. تسمى هذا كي نقولوا المقنين كيما نقولوا من الفرخ لل vieux ما يبدلش كامل الغنى. يا ربي يبدل واحد مثل الغنى الريش، يا ربي يبدل واحد اذا كثر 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 بالك واحد 70% هكذا. هذا تعرفوا بلي تاع العام. اصبروا عليا دقيقه. هاني دوكا جبت لكم هاد femelle، على بالي شحال في عمرها، مازال عامين، هذه في عمرها عامين هكذا. خاوتي شوفوا la différence ما بين تاع العام وتاع العامين، تبعوني bien. شوفوا في الريش تاعها، شوفوا الريش تاعها majorité تاعها يكون تبدل في deuxième سقاط la majorité، بصح ماشي كامل، ماشي كامل. فاش تفيقوا بلي ماشي كامل؟ شوفوا غير تشوف الصفرة هنايا، هذه الريشه هذه اللي كنت تشوفوا الريشه هذه اللي راه هنا اللي قدامي هذه، يعني الصباع الاخراني راه فيها. شفتوا الريشه هذه؟ هذه ما بدلتهاش. تسمى هنا تعرف باللي هاد الزاوش او مبدل la majorité تاعو اسمو، بصح ماشي مبدل هادوما. شفتوا الريشه هادوما اللي مكسر، هذه اللي راهي مفتحه هذه ماشي مبدلها. وتقدر تدخل كي تشوف تفيق كاين ريش هنايا تلقاه وحده ولا زوج، non هذه راهي مبدله كلش غير هذيك هكذا هكذا. ال prime يكون بدلهم. وكيف كيف هاي كي نولوا لهنايا هاي راكم تشوفوا هنايا هاد الريشه اللي راه هنا راه ماشي مستفه، هذه ما بدلتهاش. تمام، نروحوا للزعكه ونزيد نشوفوا الزعكه ولا مبدلتها كاع ولا ماشي مبدلتها كاع. الزعكه مبدلتها كامل. لا لا هاي هذه ماشي مبدلتها، راكم تشوفوا هذه، هاي هذه مكسره، هذه ماشي مبدلتها. بصح الاخرين راكم تشوفوا، الاخرين راكم تشوفوا بعينيكم، ها ليك اللي مبدلين، تشوفوها مبدله هكذا. بصح جميع تلقاوها هكذا ولا هنا حايله ولا pointillée بزاف ولا تعرفوا بلي ماشي مبدلتها. تسمى هذه تاع عامين هكذا خاوتي. هنا تعرف المقنين هذا عنده عامين هكذا، تلقى la majorité تاع مبدلو، بصح يخلي لك وحده ولا زوج malgré ما تلقاش في les primes تاعو، تلقاه هنايا في هذوما. هذا تعرف بلي ما بدلهاش، تلقى la couleur تاعها foncée والاخرى تلقاها claire هكذا. وهاوليك دوكا جبت لكم mâle تاع فوق 3 سنين ونص هكذا باش تعرف باللي تما راهو adulte هكذا. هاكم نفتحوا لكم جناحتيه. او نبدل كامل الريش، هاكم تشوف ما عندوش الريش تاعو كاع noir foncé، نبدلو كامل. هنا كيف كيف نبدل كاع الريش، شوفوا ما عندوش هذوك الريشات العيانين ولا عمي زاكا. bon او ناقص ريشات بصح بدلهم هادو كاع، بدلهم راكم تشوفوا كاع جدد، راكم تشوفوا كاع جدد. بصح شنو ناقص ريشات هنايا، خصو زوج، بصح ما يهمش. تما المهم هذا راه بدل كاع الريش تاعو، هادو بالك يكونوا طاحوا له من التخبط، هذا يتخبط بزاف كي نحكموا في يديه هكذا. تلقاه complet، تلقاه noir، تلقاه foncé، تلقاه ما عندوش الريش تاع الفرخ راح له. هذا تعرفوا بلي المقنين هذا فوق 3 سنين هكذا. وكو تعرفوه هذا هاوليك الزندياني، هاوليك تعرفوه، ماشي زعما جبت لكم مقنين واحد اخرى. الزندياني ريشه بيضاء، تعرفوه بلي كبير فوق 3 سنين ونص هكذا. كيفاش تعرفوا l'âge تاع المقنين خاوتي؟ وهذا ما كان هذا باش تسمى كيما نقولوا حنا هاد المعلومات ماشي من ريصالنا، هادو تما تبعنا عباد اللي تبعوا المقنين مليح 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 مليح، وحنا زدنا عسينا المقنين كي ربيناه. والحمد لله، تسمى انا خرجنا بنتيجة شابه هكذا. تسمى باش تعرفوا فوق 3 سنين ونص، بصح باش نقول لك انا مقنين في عمره 4 سنين ولا 5 سنين ولا exactement شحال في عمره، هذيك تولي بزاف عفايس ما تقدرش تحكم عليه exactement، ولا تولي في ال champ كي يخرج مسقاط. Mais المقنين كي يكون كبير بزاف فوق 5 سنين، تلقاه كي يغني، كي يدخل في سقاط يخرج، تلقاه ما يغازويش، تلقاه يدخل direct في ال champ تاعو، تلقى بالك شويه، بصح تلقاه ال champ تاعو déjà راهو مفريه او خادمو déjà incroyable حتى لتما. وكاين شويه، كاين في ال bec، كاين في تفارتين، كاين، بصح شغل ماشي vraiment، ماشي conclusif. على بها نقدر نعطيكم حتى نقولوا 3 سنين ونص، 3 سنين، 3 سنين ونص l'âge تاع المقنين. ومن بعدك فوق هذاك باينة تولي في ال chant، تولي في الشعر تاع هنايا، الشعر تاع هنايا، تولي في بزاف عفايس باش تعرف المقنين هذا كبير exactement. بصح باش تعرفوا داك exactement 6 سنين ولا 7 سنين، c'est impossible، غير اذا كان مباقي وانت تعرف شحال في عمره هكذا. المهم هذا ما كان خوتي، خوكم سفيان toujours، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.